السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غنستكشفوا درس جديد خاص في شبكة وأنظمة المعلومات لي ريزو انفورماتيك. دونك كيف كتشوفوا معايا هاد لا ماتريس، دونك عندنا لي زيكيبمون ريزو، عندنا ان روتور، دي زورديناتور بيرو، دي زورديناتور بورتابل. دونك كذلك عندنا دي زادريس اي بي لي ماسك دو سو ريزو، وحنا غنشوفوا هاد لا استراتيجيه الخاصه بلو ريزو لان، سيتادير ريزو لوكال اريا نيتورك. دونك امتى كنستعملوا هاد لو ريزو لان؟ يعني تصوروا معايا او تخيلوا معايا انه خدينا واحد البروجي يعني في دون زين سوسيتي وباغي ندوزو يعني لادريساج او بيان لو ريزو انفورماتيك. دونك فهنا كيخصنا اول حاجه هاد لي زيكيبمون، كيخصنا روتور، كيخصنا لي زورديناتور، كيخصنا لي كوميتاتور او بيان لي سويتش. دونك كاع هاد لي زيكيبمون ريزو هما اللي كيخصونا باش نديرو لا كونفيغوراسيون ريزو. غتسولني غتقول لي اشنا هو الريزو؟ دونك ريزو سيتادير الانترنت بروتوكول. دونك من هنا جات لادريس اي بي. دونك لادريس اي بي سيتادير اي بي سيتادير انترنت بروتوكول. دونك باش نفهمو مزيان اشنو هما لي زادريس اي بي، دونك غندوزو لا دوزيام ديابوزيتيف. دونك هنا اقتصرت على لي زادريس اي بي كلاس سي، وكذلك غنشوفو شويه لا ديفينيسيون. دونك l'adresse IP est attribuée à chaque interface avec le réseau de tout matériel informatique: routeur, ordinateur, smartphone, modem ADSL ou modem câble, imprimante réseau, etc. C'est-à-dire, donc, ce sont des équipements réseau. Très bien. L'interface réseau, à chaque interface avec le réseau, on affecte une adresse IP. On a le schéma. Donc, كيف معايا هنا. دونك هاد لو بتي سيركل فيرت، دونك هادي كنحاولوا يعني ندخلوا ليها لادريس اي بي وبيان نافيكتي ليها لادريس اي بي، كذلك بالنسبه لي ماشين باش من بعد كنديروا الروتاج وبيان لادريساج ديال هاد لي زيكيبمون ريزو افان دابوتير الانترنت وبيان لو بينغ. دونك كيف كتشوفوا معايا في هاد لا دوزيام ديابوزيتيف انه عندنا 4 تيب دي زادريس اي بي. دونك عندنا l'adresse IP classe A واللي l'intervalle ديالها من 0 جيسكا 127. كذلك كلاس B يعني اللي l'intervalle ديالها من 128 جيسكا 191. كذلك كلاس C وهي اللي غتطرقوا لها ان شاء الله، l'intervalle ديالها من 192 حتى 223. دونك كذلك عندنا الكلاس D من 224 الى 239. ف دائما الى لاحظتوا معايا انه من كلاس A كننتقل لكلاس B، يعني كتعدي 127 انتقلت 128، وملي تم الانتهاء ديال هاد الادريس اي بي 128 يعني ملي وصلت 191 يعني وصلت ل 192 وهكذا دواليك، يعني من 223 224. دونك هاد لي زادريس اي بي كيتسموا لي زادريس اي بي اي بي في 4، سيتادير لي زادريس اي بي فيرسيون 4. ومن بعد راه دابا خدامين بلي زادريس اي بي فيرسيون 6. دونك حنا شفنا لي كلاس، يعني مازال ما فهمناش مزيان سي كوا يعني هاد لي زادريس اي بي وكيفاش كنخدموا بلو رول ديالهم. فلا تروازيام ديابوزيتيف غتشوفوا معايا ان شاء الله كيفاش كنخدموا. دونك عندنا 4 اوكتي، يعني هنا اوكتي 1 2 اوكتي 3 اوكتي 4 اوكتي. دونك شاك اوكتي عندنا 8 بيت. الله يرضي لكم انتبهوا معايا مزيان انه كل اوكتي عندنا 8 بيت، وشاك بيت يعني شاك اوكتي كان افيكتي ليه هاد الجدول هذا. يعني دائما كنبدا من هنا 128 64 32 16 8 4 2 1 وهكذا دواليك بالنسبه لهاد لي زوكتي. غنعطيو مثال، حنا دائما كنخدموا بهاد ليكزامبل هذا 192 168 1 0 سلاش 24. ف الا بغينا نعرفوا هاد لادريس اي بي يعني كيفاش كتجي، ف 192 كنرجع يعني للطابل اللي حطينا قبيله، تنقول انه 128 اشنو اللي غنزيد لها باش تعطيني 192. بيان سور غنقولوا انه عندي 128 زائد 64، فكنحذف هنا هاد لي دو زيرو وكنرومبلاسيهم ب 1 1. غتقول لي علاش 1 0؟ باسكو حنا عندنا في يعني في البي سي يعني دائما هو كيعرف هي لي نومبر 0 اي 1، كيعرف شي اعداد اخرين. دونك هكا هو كيفهم وهكا كتوصل ليه لا غام.
دونك هنا كناخدو 128 وكناخدو 64 وكان افيكتي لي دو زان. مزيان. 168 كذلك هنا يعني كنقول الا كانت عندي 128 اشنو اللي غنزيد عليها باش تعطيني 168. دونك تنقول 128 الا زدت عليها 32 غتعطينا 160 وإلا زدنا عليها 8 غتعطينا 168. دونك كنمشي وكنحذف هادوك الاصفار كنحط في بلايصهم لي زان. وكذلك عندي هنا 1 فقلنا اخر يعني بيت هو 1. دونك هنا كنجي كنرومبلاسي 0 بار 1. دونك هاد لي 3 زوكتي كيبقاو دائما ستابل ما كيتغيروش دائما. دونك هنا الا جينا قلنا انه عندنا كل اوكتي فيه 8 بيت 8 بيت 8 بيت. دونك 8 فوا 3 سيتادير 24. دونك من هنا كيجي هاد لو سيدر منين كيجي من هاد لي 3 زوكتي. يعني الا درنا 8 فوا 3 غتعطينا 24. دونك غتبقى لنا هاد لوكتي الاخر. هاد لوكتي خاص بلو نومبر دو ماشين. دونك هنا انه تصوروا معايا عندنا واحد لا سوسيتي بحال هادي مثلا اللي كتضمن مثلا نعتبروا هذا سيرفيس سيكريتاريا، سيرفيس كونطابيليتي، سيرفيس خاص بلي زومبلويور، وعندنا ان اوتر ان اوتر سيرفيس خاص بلا ديريكتريس او بيان لو ديريكتور. دونك فهنا كيخص كل ماشين نافيكتي لها لادريس اي بي. روتور خصنا افيكتي لها اون ادريس اي بي. لي ماشين كذلك لي زادريس اي بي باش يكون عندنا ان ريزو وكيكون عندنا لا بارطاج. كيكون عندنا البارطاج دي زانفورماسيون دي ريسورس ماتيريال كوم باغ اكزومبل ديسك دور لامبريمونت. مثلا يعني نبارطاجي اون امبريمونت في الريزو كامل اللي غتمكن من جميع لي سيرفيس انهم يستعملوا هذيك لامبريمونت اكسيتيرا. دونك فدائما هذا الريزو انفورماتيك فهو كيقتصر على هاد لي زيكيبمون وعلى لادريساج. فهاد لادريساج كنسميو فيه لي زادريس اي بي. دونك انا شفت معكم الكلاس سي. باقي لنا حاجه اخرى وهو لو ماسك دو سو ريزو او بيان نيت ماسك. فكي كتشوفوا معايا دائما انا 255 دونك هنايا ما غتفهموش الا شرحت لكم انه تصوروا معايا ان هاد لوكتي فيه كاع لي زان يعني 1 1 1 1 1 1. الا جينا درنا الكالكول غنلقاو 255. دونك حنا قلنا انه 3 زوكتي اللي كنستعملو في الكلاس سي. اذا لو نيت ماسك دائما غيكون 255.255.255.0. غتقول لي الله يخليك واش دائما هاد النيت ماسك تيكون مع هاد لادريس كلاس سي هكذا؟ نعم دائما هاد الماسك دو سو ريزو تيكون مع هاد الكلاس سي هكذا. بالنسبه لادريس اي بي كيف كتشوفوا معايا هاد المثال. دونك هادي راهي اون ادريس اي بي حنا استعملناها كاكزومبل كمثال. كاينين دي زادريس اي بي اخرين باغ اكزومبل تلقاو اون انتربريز اللي كتضمن مثلا واحد 3 سو ريزو. فهنا كيخصنا نشتقوا هاد من هاد لادريس اي بي دي زادريس اخرين باش ما يكونش عندنا الغاسبياج دي زادريس اي بي. وهادشي ان شاء الله اللي غنشوفوه مستقبلا وغنسميوه بالروتاج ستاتيك. ما باقي لي الا ان شاء الله نشوفوا او تشوفوا معايا لا بارتي براتيك ان شاء الله. اخواني هذه لا بارتي براتيك. دونك كي كتشوفوا معايا هذا لو شيما qui présente les équipements réseau, c'est-à-dire le routeur, les PC portables, les PC bureau, les switches. Donc tout ça va lier ou bien séparer en des services. يعني عندنا serveur directeur, service comptabilité, service employeur وهكذا دواليك. دونك حنا عندنا une adresse IP classe C 192.168.1.0/24. Donc parce que les 3 octets ce sont des net ID et le nombre de machines ou le nombre de machines هو اللي كيتغير حسب les interfaces. ملي كنبغي ندير لا كونفيغوراسيون دي زيكيبمون ريزو فقط كيخصني نتعرف على هاد الانترفاس واللي هو فاست يعني 00. دونك فاست 00 كي كتشوفوا معايا. فكندخل دائما. دونك هنا استبدلت هاد لو نون عطيتو ار مراكش و انفو سي تي ار ال يعني سي اون انتربريز. وكذلك كندير سيف بوغ انغوجيستري هاد لي دو زانفورماسيون. كنمشي لفاست ايثرنت وكان افيكتي لادريس اي بي كلاس سي. حنا لادريس اي بي عندنا 10. دونك ما يمكنش ندير 10 باسكو هاد لادريس اي بي سي سون دي زادريس اي بي برينسيبال
دونك حنا غنبداو ب 1 ها وكان اكتيفي لانترفاس. دونك غادي تقول لي شنو هو لانترفاس. لانترفاس هو داك البور لا كارت ايثرنت اللي كيتخشى فيها لو كابل بير تورساجي او بيان لو كابل ار جي 45. وحنا كنعرفوه بالكابل انترنت تنقول يعني دائما هذه الكلمه متداوله انه كنقولوا بغينا كابل انترنت هو راه كابل ار جي 45 او بيان بير تورساجي. بالنسبه دونك لهذا لو سيرفيس الخاص بالديريكتور او بيان لو بيرو ديريكتور فها لا كونفيغوراسيون دادريس اي بي 192.168.1.2 فإلا بدينا هنا بلا كونفيغوراسيون ديال هاد الانترفاس وعطينا 192.168.1.1 واللي النيت ماسك ديالها 255 255.0 فهاد الانترفاس دونك هادي خاصه بهاد الانترفاس ف هاد لا كونفيغوراسيون ديال هاد لا ماشين كنقتصروا انه ندخل لا كونفيغوراسيون من بعد كنمشي ديسكتوب كنمشي لادريس اي بي اي بيان سور كندخل لادريس اي بي اللي هي 1.2 كندخل نيت ماسك وكندخل كذلك لادريس جيت واي. غتقول لي كيفاش الجيت واي؟ حنا غنعتبروا ان هاد لو روتور هو الاب وان هاد لي ماشين هما الابناء. فالاب النسب ديالو هو 192.168.1.1 دونك هنا ولا بد خصني ندخل النسب ديال الاب ديالي انا كماشين كندخل 192.168.1.2 وكندخل كذلك النسب ديال هاد لو روتور. كنتمنى انه هاد لي زانفورماسيون يكونوا مفهومين. فباش نتحقق ان لا كومونيكاسيون دازت ما بين لو روتور فهنا لو سيرفور كياخذ لينا لو باكي يعني السؤال ديال هذيك لا ماشين باغ اكزومبل الديريكتور اوثنتيفي في بلاتفورم فإن فوا كيت اوثنتيفي ديريكتومون لو سيرفور كياخذ هذيك الباكي كيوصلها لو روتور avec le fournisseur d'accès qui consulte l'internet ou qui a la réponse ou qui a le bureau directeur ou qui a la page اللي هو باغي. دونك هنا كنمشي لهاد لا بارتي هادي دونك هاد لا لتر وكتسمى بلو بينغ لا كوموند بينغ كنكليكي على البي سي بيرو بليس لو روتور فهنا كيعطيني سكسسفل دونك اول مره كيعطيني فيلد بينما الا جينا درنا المره الثانيه ديريكتومون كيعطينا سكسسفل سيتادير ان الانترنت راه دايزه. كاينه اون اوتر بوسيبيليتي باش نعرفوا لا كونفيغوراسيون هي ابوتي او بيان نو كنمشي لو تيرمينال كنمشي لا كوموند دونك هنا بي سي سيتادير بغي نتيستي واش لا كومونيكاسيون دايزه لو روتور فهنا كندير لا كوموند بينغ وكندخل لادريس اي بي الخاصه بلو روتور 1.1 دونك هنا ريبلاي سيتادير كونيكسيون راه دايزه وكي كتشوف معايا عندي 32 سيتادير انه كل اوكتي فيه 8 بيت ف 8 بيت فوا 4 سي 32 وهذه هي اللي كتسمى بالادريس كلاس سي. وحنا دخلنا لانترفاس 1.1 بالنسبه للروتور فانا كنكونسلتي من هاد لا ماشين للروتور فخصني ندخل لهاد الانترفاس وبالتالي الكونيكسيون راه دايزه. دونك غنمشي لو سيرفور او بيان لي سيرفيس دو كونطابيليتي غناخذ اون ماشين وغندير لها لا كونفيغوراسيون وهاد لي ماشين اللي دو راه لا ميم شوز. دونك انا غندير لا كونفيغوراسيون ديال هاد لا ماشين هاتي كنمشي للديسكتوب كنمشي لا كونفيغوراسيون وكندخل هنا لادريس اي بي 192.168.1 وغنشوف هنايا ان هاد الانترفاس عطيت 1.1 البي سي 2 عطيتو 1.2 دونك هنا غنعطي 1.3 وكندخل لو نيت ماسك وبالتالي كندخل كذلك النسب ديال الاب ديالنا اللي هو هاد لو روتور واللي الانترفاس ديالو 192.168.1.1 فقط كنعطيكم هاد النموذجيه اخواني غير باش يعني باش تفهموا لو ماكسيموم بوسيبل سي كوا لادريساج وكيفاش كنديروا لافيكتاسيون دي زادريس اي بي بور هاد لي زيكيبمون ريزو. كنتمنى انها تكون يعني نموذجيه سهله ومفهومه. فغنشوف لو تيست يعني باش نتيستي واش الانترنت دايزه ولا لا كنكليكي على لا ماشين وكذلك على الروتور فديريكتومون تعطيني سكسسفل. كذلك الا دخلنا لهاد لا ماشين بيرو ودخلنا لا كوموند او بيان لادريس اي بي لا كوموند بينغ دونك لا كوموند بينغ اي لادريس اي بي 192.168.1.1 فديريكتومون كيعطينا ريبلاي وبالتالي ان هاد لي سيرفيس دو كونطابيليتي راهم كونيكتي ديريكتومون لو روتور. كذلك غنمشي لهاد لا ماشين غندير لها لا كونفيغوراسيون راه لا ميم شوز كنمشي لاي بي كونفيغوريشن وكندخل لادريس اي بي غتقول لي
علاش دخلنا واحد 200 علاش دخلنا واحد 200 باسكو حنا عندنا من الزيرو حتى ل 255 حنا كنخدموا من الزيرو حتى يعني 254 وهاديك 254 كتسمى لادريس دو برودكاست. الا درت هنا 254 192 254 كتسمى سي اون ادريس دو ديفيزيون. هنا كنستعملوها في حال الا بغينا نصيفطوا هادوك لي لتر لي ميساج لتوت لي زومبلويور، يعني كاع العمال اللي كاينين في هذيك الشركه بغينا نصيفطوا لهم مثلا عيد مبارك سعيد، فهنا كنخدموا بهاد لادريس اي بي دو برودكاست وكتسمى بلادريس دو ديفيزيون. كنتمنى ان تكونوا فهمتوا معايا كيفاش كندير لا كونفيغوراسيون ماشين لا كونفيغوراسيون روتور. دونك هنا فالدور ديال لو روتور اي لا ماشين ما يمكنش تدوز يعني لا كونيكسيون الا ما كانش عندنا سويتش، حيت هو اللي كيبارطاجي يعني الانترنت فيغ هاد لي ستاسيون او بيان فيغ هاد لي سيرفيس. دائما لو سويتش او بيان لو كوميتاتور هو اللي كيعطينا لا كومونيكاسيون، هو الرابط ما بين لو روتور اي لا ماشين. ف غنشوفوا كذلك هاد لا ماشين هادي واش غيتم لا كونفيغوراسيون ديالها 192 168. دونك واحد باغ اكزومبل نعطيه 10 وغندخل لادريس اي بي دو روتور دو لانترفاس روتور. بيان دونك غنشوفوا دونك ديريكتومون سكسسفul. دونك دابا درت كونيكسيون لا كونيكتيفيتي اونتر توت لي سيرفيس. تحياتي اخواني، ان شاء الله مستقبلا غنشوفوا اشنا هو الروتاج ستاتيك واشنا هو الروتاج ديناميك. دونك